السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم معايا في فيديو جديد. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير. فيديو جديد ديال التقديه اللي كندير الاسبوعية من ليدل، بغيت نشاركها معكم. مده هذه ما درت شي فيديو، قلت علاش لا نشارك معكم يعني في شنو كناخذ والافكار وسميتو، وتتعرفوا تقريبا شحال ولات كدير التقديه الاسبوعية في بريطانيا حاليا. يعني مده هذه ما سجلتش لان صراحة كنجي دائما تنجي مصدومة بالاثمنه، ومهم صافي كنقول ما كاينلاش، كنجي طالع لي الدم. من اليوم توحشت نصور فيديو، قلت غادي نصوروا لكم. خليكم معايا تشوفوا شنو خديت، ماشي شي حاجة كثيرة mais المهم في الاخير غنقول لكم بشحال ال total ديال ال shopping اللي درت، التقديه اللي درت. عندي هنايا في الفواكه خديت البعويده، شحال فيها؟ ما فيهاش بزاف، المهم باكية ديال البعويد هكا. خديت هادو الماندارين جايين من المغرب هادو، داكشي علاش no هادي برتغال. okay، فين هي اللي مكتوبة؟ استغفر الله، ها هي اللي مكتوبة ديال المغرب. المهم خديتهم منهم ثلاثة، قلت حيت المغرب هادي اللي شفت الاولى قد المغرب غناخذ، وكيديروا يا قد المغرب غناخذ ثلاثة. ساعة خديت وحده المغرب وجوج البرتغال، النية ولكن المهم ما علينا. خديت هاد الاناناس هكا، كيعجبني نديرو في les desserts وفي ال cakes وهذا. خديت ال baked beans، هاد اللوبيا هادي اللي كتنفع les sandwichs، كتنفع الفطور الانجليزي. كاين هاد peanut butter اولا زبدة الكاوكاو، هادي خديت منها جوج. خديت قرعه ديال العصير الليمون، وخديت هادي ديال الحامض. خديت القهوة هادي decaf، وخديت هادي اللي عادية. خديت البصله كي كتشوفوا معايا، صغيورين، ما كيعجبونيش صغيورين mais bon هادشي اللي لقيت. خديت هاد البسكويات هادو، خديت هاد ال black، هاد اللوبيا الكحله كتجي زوينة في les salades ومغذيه. خديت المايونيز، خديت هذا الكروفيت كي كتشوفوا ان شاء الله، المهم باش ندير البايلا هذا. وخديت مع هاد ال mixed seafood ديال البايلا باش ندير البايلا. المهم هادشي. خديت هاد ال fish finger اولا الصبيعات ديال الحوت، هاد poisson pané. وخديت هاد الحوت هذا. خديت هاد les snacks اللي كيديو الدراري معاهم في المدرسة في ال lunch box، راه فيه غير 81 calories. خديت هاد الشكل وهاد الشكل، كنحاول زعما نشوف شي حاجة اللي ناقصه في les calories. وخديت حتى هذا ديال التفاح فيه غير 56. خديت هاد ال cocoa cream biscuit، هاد الحليب ديال الشوفان هذا. خديت هاد ال pea snacks ديال الحمص، مصاوبين من الحمص، وانتم كتشوفوا راه زوينين الصراحة، كيغيروا على الاخرين يعني كيجيو مغيرين. خديت هاد ال pineapple هذا عاوتاني حتى هو الاناناس مقطع، كيجي مزيان العصائر وال smoothies. خديت هاد المنسم ديال ال vanilla extract، وهذا ديال اللوز. صراحة كيكون في ليدل زوين، كتفيه ديك المروره ديال اللوز شوية بعدا، كيعطي واحد المذاق زوين. هاد ال Moroccan one ماشي غير almond، ال Moroccan almond. خديت الملحة، خديت جوج ديال الباكيات، خديت البيض، خديت هاد الباساطا les pâtes وبزاف د الحوايج، خديت جوج غير باش هكا نعمر شوية البلاكار. خديت الغرانولا هذه الفطور كنخلطها مع الشوفان شوية هكا شوية هكا. هاد ال crackers اولا هاد البسكوي هذا اللي حتى هو السناك، كيسناكيو فيه، كيدوز مع les soupes مع بزاف ديال الحوايج. ودابا ندوز معكم الخضرة شنو خديت فيها. هانتوما خديت هنايا بعدا الخبز، هاد poisson، هاد ماشي poisson تاعنا، هاد ال sliced bread اولا الخبز. وخديت هذا ديال الطورتيه، كينفع بزاف، دائما خصو يكون في البلاكار. خديت les épinards هنايا، خديت ميكا ديال les épinards. خديت هنايا Italian salad، زوينة حتى هي، هذه راه مغسوله. خديت هاد ال sac ديال التفاح، خديت البطاطا. وخديت البنان، يعني جوج باكيات، كيبغيوه بزاف في الفطور وفي عاوتاني كيسناكيو به. هاد الخيار الصغيور كيكون هكا صغير les lunch box. خديت كيوي، خديت المطيشه هكا العاديه، وخديت هذه صغيرة حتى هي من المغرب. خديت الخيزو، خديت هاد البصيله هادي، وخديت هاد la salade. عاود خديت les fraises، هانتوما كي كتشوفوا معايا. وكان هذا باقي واحد هنا. خديت Red Bull، كنحس براسي عيانه، بغيت شوية ديال l'énergie. خديت هذا الفرماج هذا triangle. ال fromage هنا خديت هاد جوج ديال الانواع حيت عندي، المهم غير قلت نزيد هذا، كيعجبني هذا بزاف صراحه. خذوه من ليدل، جربوه، راه زوين وغيعجبكم. وهذا خلاص les sandwichs. خديت هنايا le flan، وخديت هاد الياغورت هذا. خديت الحليب عاود lactose free، وخديت الياغورت عادي nature. وهذا عاوتاني les lunch box. هادشي les lunch box، راه بزاف د الحوايج ال lunch box، لان التقديه الاخرى عندي، ولكن هادشي اللي كنحتاج كل يعني للدراري اسبوعيا. هاد onion cheese and onion rolls، هادو راه بالفرماج والبصله، دايرين بحال هكا، غيروهم شويه، داروا لهم واحد la chapelure من الفوق، ما عرفت داكشي في شي شكل. المهم كنديرهم في ال air fryer وكيديروهم في ال lunch box ديالهم. خديت الطون هنايا حتى هو اللي ال lunch box، بزاف د الحوايج، الثومه غبرة وال fromage râpé هكا، يعني grated cheese. خديت الثومه يعني fraîche والثومه غبره. وخديت هذا الراس ديال البروكولي، كندير به واحد la salade، recette ديال Thermomix. الا بغيتو نشاركها معكم خليوها لي في ال commentaire ونشاركها معكم، كتجي fraîche وزوينه وصحيه. هاد الشبت ولا المهم ديو. وخديت هاد الخياره، حنا عندنا كيتباع هكا حبه حبه. وحتى هاد الملكة ديال الفلفله كانت كتكون عامرة اكثر من هكذا، من هاد ال pack اللي جابو فيها ثلاثة هادو. وكان هذا هو ال shopping ديالي اللي درت اليوم. ان شاء الله الله يطرح البركه، يدوز اسبوع راه مزيان. غادي نقول لكم شحال في الاخر خلصت، و le total كان هو 112 pound ال shopping كله. وحتى لهنا نتمنى يعجبكم هذا الفيديو، تكونوا خديتوا فكره، وشكرا لكم على المشاهده، والى فيديو قادم ان شاء الله.